السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين يا اختي يا اختي يا اختي؟ كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بالصحة فطوركم. دابا بحيث قيلا غتشوفوا الفيديو غتكونوا المهم تكونوا فطرتوا. قلت لكم البنات، اختي هنا يلاه دخلت اختي من الخدمة، صليت هكا العصر الله يقبل صافي، وقلت يا نطلق اختي، راكي عارفه الوقت ما كيتسناش. صافي اختي قلت هنا راني البنات الصباح بعدا قبل ما نخرج درت طيبت بعدا الحريره وطيبت تكتوكه، شوية فلفله طيبت تكتوكه، وهنا عندي الحريره يعني طايبه خصني غير نداورها. صافي اختي، هنا غادي نجبد غادي نداورها وغادي نزيد فيها شوية ديال الربيع هكا خضر مع هذوك التحضيرات البنات القبل ديال رمضان، والله حتى كينفعوا هكا دغيا دغيا. جبت كنت مفزقه الحماص جا مع العدس، المهم ديك التحضيرات راكم شفتوا الفيديو قبل. صافي هنا كنت مطيبه الحيرة كيف ما قلت لكم، هنا بغيت غير نداورها. صافي درت هنا واحد جوج معالق ديال الطحين خلطتهم بالماء صافي وغادي نداورها. انا ما غاديش نعمر الكوكوط بزاف هكايا باش ما تبقاش ليا نهار الاول الثاني. صافي ودزت اختي ندير هنا شوية ديال الفول مشرمل حيت دايرة الحوت مقلي ودايره معاه التكتوكه والعصير، المهم الشباكيه والتمار والسلة وداك التخربيق. صافي اختي والحريره صافي، الله يخلف الله يجعل البركة البنات. محد بنادم سبحان الله العظيم شي يكبر ومحدو هو تيفهم الحياة ولا بحال هكا. انا جاتني والله الا بنات شحال هادي كنت كنبقى واقفة في الكوزينة واقفة كنمشي غير الحاجة الصعيبه، فيما كانت شي حاجة صعيبة كتلقيني غادية نديرها. اختي علاش كل نهار نديرو جوج حويجات، كل نهار نديرو هكا جوج حويجات، ماشي انا زعما كل نهار خاصني نشارجي الطابله. غادي ندير اختي دابا بحال دابا اليوم دايرة الحوت مقلي، عندي الحوت مشرمل كلشي، غادي ندير معاه التكتوكه شوية د الفول المشرمل كيجي البنات كيحمق بالزيت العود والثومه والربيع والكمون، كيجي كيحمق عرفتي فن مشرمل. ودايره الحريره صافي وحاطه شوية الشباكيه سلو التمر وشوية العصير، الله يخلف الله يجعل البركة. والله البنات ما كملنا هادشي بقى منو اختي، نبقى انا نهار كله واقفة في الكوزينة علاش اختي؟ صافي اختي هذا هو القرار اللي خديت في هاد رمضان ان شاء الله، كل نهار غادي ندير جوج حويجات، كل نهار مع الساهله. صافي الا تشهيت شي حاجة بحال هكا صعيبة نخلي اختي حتى ال week-end نكون اختي باركه ديك الساعات هرب الرع كيف ما كنقولوا. ايوا صافي اختي هنايا راني درت الحريره طابت، راني زعما داورتها. الفول راني كيف ما درتو كيف ما قلت كيف ما شفتوا البنات، انا كندير عليه هكايا الماء طايب تقريبا واحد القياس ديال الاطرو ديال الماء، كنردو مع واحد الحامضه حتى كيطيب. صافي حتى كيدخلوا الطياب. صافي عاد باش كندير ليه العطريه كندير ليه الربيع بزايد، القزبر ومعدنوس هكا نيت بزايد، كندير واحد المعلقة ديال الكمون، جوج معالق صغار ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير وصافي وشوية ديال الملحة. هنا الملحة كنهزها بيدي باش كنعرف اختي القياس. صافي وزبيته ديال العود حيت ضروري الفول مشرمل تيبغي الزيت العود. وغادي ندير الثومه راه déjà عندي مقطعاها زعما طحناها ودايرها في الثلاجة. غادي ندير واحد المعلقة صغيرة اختي، غادي ندير الزيت الرومية والبلديه، هنا درت شوية ديال الرومية تقريبا واحد نص كاس مخلطين. صافي هنا درت هنا معلقه ديال الثومه عندي هكا موجده اختي، باش ماشي دابا وساعة خصك تنقي الثومه وكتبقى لك ديك الريحة في ايديك. صافي مع دابا رمضان صافي مقطعاها ودايرها في قريعه. صافي اختي وغادي ندير طريف ديال الحامض مصير وغادي نردها تكمل طياب. المهم البنات الا سمعتوا شي صداع سمحوا لي. صافي اختي هذه الطبيله ديال اول نهار في رمضان، واخا غتشوفوا الفيديو شوية معطل اختي سمحي لي كنقول لك. صافي اختي اللهم اليما نعمه واحفظها من الزوال وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صافي اخواتاتي هنايا كانت طبيله وجدتها حطيتها، غادي نغطي الحوت هكا بداك ال papier aluminium ونغطيه نخليه باش يبقى سخون حتى نمشيو نصليو الله يقبل. هنا كان الاذان اذن وعاد نجيو نفطروا. ايوا صافي اخواتاتي هنا غيكون الفيديو واقيلا ما عرفتش واش غيكون كمل ولا مازال. يلا اخواتاتي.